يسعد أوقاتكم، يا رب تكونوا بخير. رح نعمل اليوم بتر تشيكن بطريقة سهلة ومكونات متوفرة بكل بيت. أول شي في صحن رح أجهز تتبيلة الدجاج، ملعقتين كبيرة زبادي، ملح وفلفل أسود وفلفل أحمر وخردل بودرة، عصير نص ليمونة، ملعقة كبيرة زيت نباتي، سن ثوم كبير مبشور، قطعة صغيرة من الزنجبيل المبشور. بعد هيك أضفت الدجاج، تقريبا كانوا نص كيلو، بنخليهم بالتتبيلة أقل شي نص ساعة. هلأ رح نحمر الدجاج بطنجرة كبيرة أو مقلاية، حطيت زبدة وشوية زيت وقلبت الدجاج على الجهتين ليتحمر وياخد لون. تقريبا كل جهة أخدت 7 دقايق. طبعا لازم تكون النار عالية عشان الدجاج ما ينزل مي. لما هيك صار لونهم رفعتهم بصحن وحطيتهم على جنب. بنفس الطنجرة رح أضيف بصلة كبيرة، زنجبيل وثوم مبشورين، رشة ملح، حبتين وسط بندورة، ملعقة صغيرة من بهار المسالة، وإذا ما كان متوفر ممكن أنتو تعملوه من مجموعة بهارات موجودة بكل بيت. زدت كمان عليه فلفل أحمر عشان تطلع حارة، ملعقة كبيرة سكر، نص كوب ماء. قلبتهم وغطيت الطنجرة على نار هادية لمدة 10 دقايق. هلأ رح نخلطهم بالخفاقة اليدوية أو بخلاط بتحمل الحرارة. طحنتهم بشكل ناعم صار بهذا القوام. بعد هيك رجعتهم لنفس الطنجرة، أضفت تقريبا ملعقتين كبيرة من الزبدة، وممكن تزيدوا كمان ملعقة كبيرة خل أبيض. ولما ذابت الزبدة أضفت الدجاج وخليتهم يغلوا على نار هادية. طبعا أهم شي لازم تتأكدوا إنه الدجاج استوى 100%. وهيك صار جاهز للتقديم. قدمته مع الرز الأبيض وكان كتير زاكي. بتمنى تجربوها وتحكولي رأيكم بالتعليقات. تابعونا دايما بمطبخ ميس. بتمنى تضلوا بخير. مع السلامة.